عرفتي دابا تلفت الاخوان بغيت نمشي لبيف سكوير ولكن ما لقيت ما نسول. بنت لي واحد السيده هنايا excuse me how can I go to beef square please. غتهبط معاه ضرب نيشان وضرب على يدك ليزر ناري مغربيه في بوسان. مريم شحال مره كتجي لبيف سكوير تقريبا؟ ملي كنجيب شي حد ما جا مع عمرو جا لي قمشون فهي كتسمى وحده قالت لي نو سموكين. ما تيحترموش السياح بعض المرات ما تيحترموش الاخوان. ديما الا زرتوا شي بلاد احترموها. المهم مرحبا بكم في غمشون قريه. بالنسبه للوايج صاليري هنايا في كوريا بطبيعه الحال بوسان غتكون اقل من سيول، ولكن انا كنعرف زعما الافريج كيكون 2 مليون ونص 15,000 درهم 1500 دولار. على شي واحد مثلا مريم بغى يتزوج شي كوريه شنو هما الخطوات اللي خصو يدير؟ الزوج ديالي حاله خاصه لانه هو اصلا كنسلم قبل ما يعرف. بالنسبه للعماله مريم على الذكر الاخوان مريم شحال من غيسولني ما سولتهاش على العمل ديالها. فالعمل ديالها ايت. المهم اختي مريم باش تنصحي مغربيه اللي بغات تزوج مثلا كوري وبالنسبه للناس اللي كيجيو للمطار وكيرجعوا شنو هي النصيحه اللي تعطيهم؟ يحاول الاخوان ما تخلعوش لانه فين كتاخذ الجنسيه ما كيعطيوهاش لك شوف خلاص. دابا اختي مريم لا فطناك تعيشي في المغرب ولا تعيشي في كوريا الجنوبيه؟ المغرب. يا بسم الله على بركه الله. يا فتاح يا رزاق. يوم جديد. اليوم الاخوان عندنا ضيف الحلقه فخليكم معنا غدا. مرحبا بكم في يوم جديد في بوسان، ثاني اكبر مدينه كوريا الجنوبيه والمعروفه بالاسماك والاسواق السمكيه، وهي مدينه بحريه ورخيصه على السوق. كيف العاده التيماني ديما باقا عندي. alright كتشارجي التيماني ديالك راه ساهله كلشي بالونجلي. كتحطها هنايا وكتلوح. ممكن دير الكوينز ممكن عندي شي كوينز هنايا بقاو عندي من المره اللي فاتت اللي جيت لكوريا غادي نلوحهم هنايا تبان لي. السلام عليكم اخوان مرحبا بكم في فيديو جديد في يوم جديد. فاليوم ان شاء الله غادي نبداو الحلقه ديالنا من بوسان. مدينه بوسان هي ثاني اكبر مدينه في كوريا الجنوبيه بطبيعه الحال. تعتبر مشهوره بالبحر والساحل وداك الشيء، ولكن عندها امتياز اخر يعني بالثقافه والتاريخ كيمزجها بزاف د الحوايج. مرحبا بكم في بوسان عاصمه السينما والثقافه يعني في كوريا الجنوبيه. كنت تشوفوا مشيشات هنايا زوينين هاد المشيشات. ممكن هنايا ممكن تاخذ صور ولكن خصك تحيد الحذاء ديالك. جميل. المهم مرحبا بكم فيديو جديد الاخوان. واليوم غادي نكتشفوا المناطق اللي كاينين في بوسان من ضمنها البيف سكوير. هاد البيف سكوير الاخوان هو من احسن المناطق اللي كنقولوا حنا موست ايكونيك، من احسن المناطق اللي كاينه هنايا في مدينه بوسان اللي تمتاز بالثقافه والسينما والحضاره. من ضمنها باش معروف هو معروف بان كتحضن فيه مهرجان السينما الكوري والعالمي لدرجه انك غادي تلقى اشهر الممثلين السينمائيين محفورين ومكتوبين سميتهم في الارض. حنا غادي نمشي نكتشفوا داكشي ونشوفوا كيفاش داير، ولكن عندنا ضيف الحلقه اللي هو غادي يرشدنا. غادي نمشيو نشوفوه دابا ونبداو على بركه الله. هذه هي بوسان تاور. بوسان تاور هي اللي كاينه هنايا في المدينه اللي قريبه هنايا جهه نامبو اريا اللي هو البيف سكوير. اول حاجه تتلقى واحد المعبد. شو هنا دايرين نظافه ديال المياه فين يشرب بنادم. انت قال لك this drinking fountain uses tap water. بحال شي معبد. بالي انا كاينين الحمام كاين المشاش. واحد المدينه عالم هنا بعيده على صول. يا سلام. اش هو هادشي. عرفتي دابا تلفت الاخوان بغيت نمشي لبيف سكوير ولكن ما لقيت ما نسول. بنت لي واحد السيده هنايا excuse me how can I go to beef square please. غتهبط معاه ضرب نيشان وضرب على يدك ليزر. ناري مغربيه في بوسان. اخوان معكم مريم عايشه في كوريا لمده 5 سنين دابا. 5 سنوات. فللذكرى مريم التقيت معها في اليابان. الزوج ديالها راه كوري جنوبي. ومريم اليوم غادي تورينا بوسان ان شاء الله ان شاء الله على بركه الله. يلا نمشيو دابا لبيف سكوير.
دابا ودنا من جهه الدرج اللي سميتو البارك اللي سميتو يونغ دوسان بارك. هذا هو اللي غتلقاو فيه التاور ديال بوسان. ولي درجات انه هما دايرين هنا واحد الزخرفه زوينه في الارض جميله جدا. شوف كتعبر على الثقافه الكوريه وعلى التاريخ ديال هذا يونغ دوسان بارك. والحاجه اللي طارت لي الانتباه ان هاد القوات الساكنين في كوريا اش دايرين لهم؟ دايرين هنا سكيت بورد. هذا اس كي راه هي بحال قلنا ماروك تيليكوم. شركه ديالها. واش هو باش تعرف انا هرقا وقلت لها انا علاش حتى انا سكيت بورد. المهم حنا كنتمشاو في شارع بيف سكوير. مريم شحال مره كتجي لبيف سكوير تقريبا؟ ملي كنجيب شي حد مع عمرو جا راه فراسك هاد البران هذا تيوقع لينا حتى حنا تنمشيو لليابان ما تيجي عندنا شي واحد تنمشيو لشي بويا كروسي شي نجوكل بشكل هاد الاخوان. الو عالم الكوريين تشوفوك هاز الكاميرا تهضروا معاك شي بنت تيبغيو يهضروا تكون بوحدك تيخافوا. عرفتي مريم هادو تيبيعوا بحال هكا تيديروا الديليفري لدانون ياك والحليب. عرفتي الاخوان عجبني هذا البلان اللي كاين في كوريا. هانتوما كتبيع لهم هنايا عصير ما عرفت شنو هذاك الشيء. المهم غادي ندور كاميرا ما الناس يحشموا نفيلميهم ماشي حاجه. شتا الاخوان هاي شتا والله الا وهاد السكوتر هذا داير بحال شي روبو. انا شفتو في فيديوهات القدام ديالو راه هضرت على هذا البلان هذا في السيريه ديال كوريا. اختي مريم قولي لي المعلومه اللي قلتي لي اخوان. عرفتي شنو نقول لكم؟ هي في كاميرا مريم تقول شي معلومات واعرين وهي تنشعلها وتتحشم ما تبغيش. المهم سير اختي مريم هضري يعني تنشوف. هذه كانت البلاصه ديال الشباب. انسى الكاميرا ما تشوفيش فيها شوفي ليها. كانت البلاصه ديال الشباب ودابا لا دابا ولات البلاصه ديال الشراف هما اللي كيجيو هنايا. لاحظت انا هذا البلاصه سوميون البلاصه ديال الشباب دابا. سوميون يوت ستريت. هانتوما حاطين هنا الفيلم ميموريال ستريت. شو هنا حاطين دابا هادو واش من نحاس ولا مناش؟ ضروري تكون شي حاجه من البرونز ولا ضروري غادي يكون شي حاجه حافظ على اللون. من عند قيسهم ياك ما دايرين حتى شي حاجه. ما حنا نفيلميهم. هانتوما تيقول لك الادوار ديال السينما منين المخرج وهذا هو تيقطع اللقطات ديال الكوتين وهذا اكشن. اصحاب المايك تحيه كاع الناس اللي خدامين في السينما راه هما اللي فاهمين هذا الشيء. وهاللقطه ديال الفيلم دراماتيكي. وهنا هذا هو اللي كيقاد الباك جراوند ديال الشعه ديال. المهم الناس السينما شرحوا لينا ياك ما غلطنا. المهم حنا راه دراوش على قد حنايا فلوغر. شي واحد خدام في السينما راه حاجه اخرى تيكون عنده بزاف المعلومات. ودابا وصلنا لواحد السكوير اخر اللي هنا في البيف سكوير. يعني هذا الشارع كامل غادي بيف سكوير. من بعد اختي مريم حنا نشوفوا البصمات ديال الانترناشونال فيلم. هادشي قديم ديال ومشكله لاحظت في كوريا مريم ما تيكتبوش لونغلي والو كوريا انت. المهم الا كان شي كوري مغربي هنا يشرح لينا. 2007 حتى 2012 السنوات هذه 2012 حتى 2018. المهم الاخوان هادو هما دوك البصمات يعني دوك المحفوره ديال السينمائيين الكوريين. هادو ما كتشوف اي حاجه عندها علاقه بالسينما فهي كاينه في البيف سكوير. دابا حاليا غادي نتمشاو في البيف سكوير وكنلقاو عرفتي هاد الكوينزا تشيز بانكيكا مريم يا فيموس يس قال لك مشهوره. هذا راه كاينه في اليابان حتى هي وكيديروا على حسب العمله ديال البلد. بحال في اليابان دايرين 10 ين 10 ين راه عرفتها انت. ولي المعلومه الاخوان ان مريم اللي كتعيش في اليابان راه كدير واحد القناه ما عرفتش انا صراحه ما بقاش تحط فيها هي فيديوهات ما عرفتش هي مازال كتحط. المهم الاخوان مريم راه كانت يوتيوبر راه مازال يوتيوبر هادشي اللي كاين. ولكن هي مسكينه وقع عليها الضغط منين حطيتي فيديوهات الهجره اش وقع لك مريم؟ بزاف ديال الناس جاو عندها بزاف. انا راه هي خدامه مع راه هذا الشيء اللي تيوقع. يعني هي منين شافت داك الشيء فركزت هي على حياتها الشخصيه وداك الشيء وبعدات. هادشي انا كنت نقول ولكن هي عندها قرارات بوحدها. يعني هي تقدر تبدا قصه كنحط في
انستغرام على داكشي اللي كنمشي المهم الاخوان دابا نحط لكم انستغرام ديال مريم، كتحط ريالات زوينين، نحط لكم تيك توك ديالها فتابعوها. الناس اللي عايشين في كوريا ولا الناس اللي مهتمين بكوريا فتواصلوا مع مريم في انستغرام، نحط لكم حتى. المهم الاخوان مرحبا بكم في الدخله الرئيسيه ديال بيف سكوير. هذه هي الدخله الرئيسيه، حنا جبناكم من اللور، بدينا من اللور حنايا باش نعرفكم على الثقافه والشوارع. هذا هو البيف، انتم كاتبين هنايا بيف هاي سكوير. هادشي اللي كان اخوان. راه كاينين السياح اجانب كثر، خصوصا الصين. كاين الصين، السياحيين الصينيين بزاف هنايا لاحظتها، كاينين بواحد الطريقه كميه. وكاينين حتى التايواني بكثره، لان ممكن تجي لبوسان عبر الباخره من فكوكا من اليابان، وممكن تجي حتى من تايوان تجيب الباخره، ولكن كتستغرق وقت طويل. يعني معظم الصينيين او التايوانيين اللي كيزوروا اليابان اش كيديروا؟ كيوصلوا لفكوكا ولا كيوشو، اي مدينه في كيوشو، كيهودوا لكوريا الجنوبيه خصوصا مدينه بوسان. هذا هو الحي ديال بيف سكوير. دابا راه كلشي كيجي كيتصور هنايا مع لي جروب. شفتوا شنو هي هذه مريم؟ هذا الكوريان بانكيك هو اللي مشهور هنايا في بوسان. اللي كيجي لبوسان كياكل منه. هذا هو اشهر سميتو سويت رايس كوريان بانكيك. كاين ديال الحلاوه اللي فيه مكسره. يعني وراه بان لي فيه حتى الريد بينز. داك الريد بينز حتى اليابانيين تياكلوه في الطانكو. داك الموتشي رايس، عرفتي كيفاش هذا الموتشي رايس الاخوان؟ بحال قلتي الروز معجن وعامر باش يقولوا ليه. الريد بين كيجي لي بحال كتاكل الطراب. حلو بزاف، حلو بزاف. هادشي اللي كاين الاخوان، الريد بينز. هذا راه بحال قلتي شي بويه ديال بوسان. اش هو تيتانيك هنايا. بالنسبه لهذوك المحفورات التاريخيه ديال الممثلين، يعني ديال السينمائيين، انت هير وي ار استابليشين بيف سكوير انترناشونال فيلم فيستيفال. هذا انترناشونال فيلم فيستيفال كان في 1996 و 97. دايرين هما كاتبين اسماء ديال الممثلين، هما كايرو ستام. يجي كبار من يجي. هذا سكند فيستيفال انترناشونال فيستيفال هالو بوسان. شكون هذا؟ جيري. هما كاتبينه هنايا، وريني بالكوريه. هاي كاتبين هنايا عباس كيرا ستومي. هذا ديريكتور واين وانغ. انت الشارع كامل فيه الزخرفات. شكون هذا؟ مامورا. هذا جابوني. هذا شوهي، سميه جابونيه. هذا ما عرف. هذا الفيستيفال. هما عاوتاني اخرين كاينين هنايا. انا الاخوان هو الشارع كامل غادي هنايا. هادشي علاش يتسمى البيف سكوير، هو معروف بهذا العالم هذا. وحده كاينه فرايد بوتيتو. اخوان الاحياء في البيف سكوير كيفاش دايرين؟ هاد بالي واخا هذا السنتر نظيف بزاف امرين، بالي واخا كان مقارنه مع ساميون. الا مشيتي مثلا شي بويه حدا الفان ديال ماشين ولا حتى شينجوكو باللي تيكونوا الازبال كاع البلايص السياحيه دايرينه. بالنسبه للمشروبات في كوريا غلا من اليابان. عرفتي شحال دايرين هنايا؟ دوبل برايس. لان هنايا مشروب عادي كتخلص عليه 200 ين 200 ين 300 ين. في اليابان لا، المشروب ما يفوتش 180 ين كاع الا غلا. هاد اللقطه هادي لاحظتها. وحاجه وحده عاوتاني ان كوريا الجنوبيه عندهم ترانات رخص من اليابان ثلاثه الاضعاف. لان ساول كنت ندير الرايد كبير تنديرو ب 1400 وون اللي هي 140 ين. ما تقدرش ديرها في اليابان، ما تقدرش ديرها. ساعه المكانه في اليابان غتخلص في التران واحد 600 ين. عندهم ديك القضيه ديال الترونسبور، يعني كترونسفير من الباص لهذا ما كتخلص والو. لاحظت انا هنا كتخلص اي حاجه مشيتي لها كتخلصها. حيت اليابان كاينين شركات بزاف ديال القطار، كاينين خطوط بزاف. هنا كاين شركه. هنا مواصلات سهل في كوريا الجنوبيه. المواصلات هنا في كوريا الجنوبيه هي بالارقام والالوان. انا فاش مشيت ساهلين. عشت في اليابان وتعلمت المترو ديال اليابان. يجيك هنا ساهل بحال ترينيتي. اليابان كتريني بنادم. الناس تيقول لك لا المترو في كوريا راه صعيب وفيه جاني ساهل. لحقاش في اليابان
الجابون ما يمكنش، عرفتي واحد الخريطه خصوصا طوكيو ناري الهربه. كاين عاوتاني واحد اللعيبات تتربحهم هنا زوينين، واحد لي بونيس مثلا اخوان تيكون مثلا مشروب تيكون زايدين عليه زائد واحد ولا جوج زائد واحد، يعني الا شريتي داك المشروب تيقول لك مول الشيء داك الكاشير تيقول لك فري درينك، تيقول لك زيد اخر فري. عرفتي واحد اللقطه هذه عجبتني خصوصا في كوريا الجنوبيه، هذه ما كايناش في اليابان. حنا دابا تنقارنوا بعض المسائل مقارنه مع كوريا الجنوبيه واليابان. سمعت بان راه كاين واحد الكولتر فيلاج تمايا اللي سميتو غامتشون. اخوان هاد غامتشون عنده واحد القصه رهيبه جدا. من دخلت نقرا عليه لقيت عنده واحد القصه واعره. هو كان حي فقير، كان انا اللي على ما كنعرف المعلومات الدقيقه هو انه فاش كانت الحرب كانوا الناس اللي كانوا كيهربوا باش يعيشوا في هذه البلاصه ديال بوسان يتخباو. داكشي اللي قريت انايا. المهم الاخوان ملي غنمشيو لهذاك الفيلاج ان شاء الله بطبيعه الحال بالرفقه ديال مريم. الله الا مريم ما عندهاش الوقيته اليوم، شكرا عطيتينا الوقيته ديالك. المهم الاخوان نشوفكم في الغامتشون فيلاج اللي فيه حتى هو واحد القصه واعره غادي نحكيها لكم من بعد. دابا غادي نتوجهوا للباص الحافله اللي غادينا للفيلاج القريه الثقافيه غامتشون ياك صحيحه؟ غامتشون بالعربيه كتبين لها غامتشون. ما عندناش الكاع، ما كايناش الكاع، حنا تنقولوا الكاع شي واحد الا جابها في راسو والكاع. واه الباص هو جا. تقريبا 3000 اللي تقطعت، 3000 اللي باقي عندي 3100. المهم الاخوان دابا يلاه ركبنا وغادي نمشيو دابا لهاديك القريه. يا سلام. المهم غتستعملي التيماني هي باش كطابي ليها. دابا الا بغينا نخرجو غادي نطابيو عاوتاني. من الاحسن هي ماشي مشكل باش انت ما غاديش تخلص، ولكن من الاحسن باش تبقى ماركيه هذيك. بلان. alright دابا وصلنا وشوفوا الجمال ديال اللباس التقليدي الكوري. اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في غامتشون فيليج، قرية غامتشون الثقافية. هذه القرية عندها واحد الحديث صراحة، حديث طويل تاريخي اللي هو هذه القرية هذه كانت يعيشوا فيها اللاجئين ديال الحرب ياك كامل. يعني كان ديك الساعة الحرب ما بين كوريا الجنوبية والشمالية، كانوا هربوا الناس تما فين كانوا هربوا الناس. هذا الفيليج كانوا مستقرين فيه لاجئين وكانت تعتبر من افقر الاحياء. فاحنا اليوم جينا باش نكتشفوا هذا الفيليج ديال غامشون، بالعربي سميتو غامشون غامشون اللي هو غامتشون. هذا معروف بالثقافه والزخرفات. كم صامده ري ديما تيقولوا ري. لا الا بغيتي كاين واحد ماشي كتشري، المهم كيعطيك واحد اللعيبه كتبقى دير ستامب لك اي بلاصه كتفكر الدور عرفتي كامل. المهم الاخوان نحن وصلنا الى غامشون فيليج. غامتشون صراحه مشهور بزاف في العالم، وكنت نتمنى انا واحد النهار نجي نزورو واللي هو هذا هذه البدايه ديالو. المهم الاخوان بعض المعلومات على غامشون، فهي كتسمى وحده قالت لي نو سموكين. ما تيحترموش السياح بعض المرات، ما تيحترموش الاخوان. ديما الا زرتوا شي بلاد احترموها. المهم فاصل قلت لكم الاخوان هذه القريه هذه معروفه بالسانتوريه، تيقولوا لها في كوريا سانتوريا اللي هي مدينه القوس قزح. ما عرفتش علاش يقولوا لها قوس قزح. كانت فقير، حي فقير، كانت يسكنوه اللاجئين اللي كانت ديك الساعه خلال الحرب. وفي الخمسينيات تخيلوا في الخمسينيات بعد اللي نص صداع. اخوان هذا الكاميون اللي كان غادي تيبيع الخضره، والله قلت لكم الخضره اللي كان اللي تيبيع اش تيبيع مريم؟ تيبيع البطاطا والبصله. نعم شي طاجين ديال البطاطس. المهم الاخوان هذه القريه كي قلت لكم بعد الحرب في الخمسينات كانوا يقتلوا فيها اللاجئين بعد الحرب ديال كوريا الشماليه والجنوبيه. فلذلك كانت هي فقيره، طوروها وداروها بحال قلتي واحد البلاصه تتحدث على التاريخ وفي نفس الوقت مزجوا مع الثقافه. فكيزوروها العديد من السكان العالم وخصوصا الاسيويين كيزوروا هذا الفيليج
قرية غمشون الثقافية اللي معروفة بالألوان، فطلقت عليها الحكومة مشروع فنية وثقافية في نفس الوقت. وغتلاحظوا الإخوان أن لدرجة أن المنازل هنا صغيرة وتلقاو الناس لابسين هذاك هذا هامبوك. الهامبوك هو ديال الديور. الهامبوك هو اللي كان تيلبسوه الملوك الأمراء ديال العائلات جوسون. اش ترى قاري على الثقافه ديال كوريا. هو داكشي ديال هالو غامتشيون. هادو هما البي تي اس الاخوان. البي تي اس راه كلشي تيعرفهم، ما كاينش اللي ما تيعرفهمش. شي واحد تقول ليه كوريا تيقول لك بي تي اس. هي هنايا دايرين هادو بجوج هما اصلهم من بوسان، هما من الفرقه ديال بي تي اس. قول لي هذوك اللي فرقه بي تي اس من بوسان جوج هاد الجوج من حيت انا تنعرف هذاك جون كوك ياك هو اللي واحد فيهم. هو اللي عرفت انايا. هادشي اللي كان الاخوان. هاد القريه راه فيها القطط بزاف. الحكومه درت مشروع باش يحولوا هاد القريه بحال قلتي منطقه سياحيه باش اللي هي هذيك تشوفوا معنا. هذا لو بيتي برانس. هما بزاف عندهم ديك اللعبه ديال لو بيتي برانس هنايا. لان كاينين تماثيل صغيره ممكن تزورهم هنا في هاد القريه هادي. حيت شفت انا في جوجل ماب دايرين بزاف ديال التصاور ديال بيتي برانس ودايرين شي وحدين مشات ليا كاع سميتهم. هما بعدا من هنايا معروفه بلو بيتي. ولدرجه هنا كاع الازقه ضيقه. هاد البلان الاخوان هذا كنت جربته ديال الكاريكاتير كيرسموك، كتوقف قدامهم وكيرسموك وكيخيبوك ماشي تحط لك واحد الملامح. هنا فين كاين هذه كيتصوروا فيها. هذه بحال قلتي الساين اي لاف غامتشون. المهم بالمناسبه الاخوان غادي ندير شي تصويره هنايا، وما تنساوش تفالوينا في انستغرام الا كنتي مازال تتفرج. انستغرام ديما كنديرو في الديسكريبشن الاخوان بلا ما يدخل شي واحد يقول لك كيفاش نتواصل معاك. شد الصفه مريم يلاه 3 2 1 بيس اريغاتو غوزايماس. انت عاوتاني الاخوان شكون هما اللي شادين الصف؟ لو بتي برانس لو بتيتي برانسي. لابسين الهامبوك واعر. هذاك الهامبوك ما كرهش نكريه ولكن سخون بزاف ناري. الله ما يلقاوك بالله. شادي دايره بحال شكل ديال الميكوجي ديك اللي كاينه في اليابان. الحظ ديالك شحال دايرين هنا 100 ين بحال اليابان 100. كتجي كتصور هنايا هما كيخلوا لك وحاجات هنايا. وهنايا المنظر ديال غامتشون. يا سلام واو. لاف غامتشون. دابا هذوك الناس اللي عندهم دار تمايا هما تيرسموا. دابا تخيل ما يطيح لك التليفون هنايا ولا شي حاجه وانا اللي هزوني تنقول هاد الهضره. واش هذوك المقاهي اللي لهاو نيت جا اخرى. عجيبه الاخوان والله الا جميل هادشي. غامتشون مرحبا بكم. شوفوا هذاك المنظر اللي الجهه الاخرى كيفاش داير. كاين السي. واو والله الاخوان الا عرفتي هذه المنطقه باش فكرتني مريم شفشاون. والله يا الاخوان يلاه جيت كنت والله الا شفشاون بالله عرفتي يجيب لي الله بحال شفشاون. واو طبيعة الحال شفشاون عندها واحد النغمه اخرى. دوك الاجواء ديال المغرب وداك الشيء. تحيه الناس ديال الشمال شفشاون، تحياتي لكم من هذا المنبر. شوفوا هادشي باش زوينه هاد المدينه هادي. واه عرفتي تكون ساكن هنايا. هي بصح انا كتعجبني بوسان على صور. كتجيني انا كنقدر تمشي بزاف البلايص شحال هذا هو اللي شفت داك الفوكس ناري تشد النوبه ولا تتصور عليه ناري. ما تقوليش لي هذا هو الصف. واو تخيل معايا تشد الصف هنا باش تصور. ما غاديش ترجع هنايا. واو حاجه ديال بحال هادشي كوفت في شيبويا. هادي لايت هاوس فوتو زون. اي سي نايس. شوف الاخوان الطواليت في كاينه. تخيلوا معايا تعود هنا كاينه الطواليت. المهم غنمشيو المدينه الصراحه قريه ساحره. يا سلام
هذيك ديال ايكاغين شفتها؟ لدرجة دايرين هنايا دوك تاغ وكلا ماغنيت ديال البي تي اس علام جميل. دابا راه مريم شاده ليا الصف باش نتصوروا مع هاد خونا هذا ديال برنسيس اند هيز فوكس. عطي واحد الشمس واحد الحراره الاخوان دخت والله الا دخت. شوف هاد الحائط هذا كيفاش داير كاينين اسماء. شوف صراحه ما دايرينش عليها شي زعما شي معلومه ولاني ما عرفتش. بورد اريزر هادشي دايرين الدرابو ديال ساوث كوريا. هادشي اللي كاين. اوكي اوبر تاكسي. اوكي الاخوان فالناس اللي تكونوا ساكنين هنايا تعاني وصاحبي مع السياحه واحد الشكل كبير. هذا تيكون محل هذا بحال قلتي مصوب هاد لي باكس هادو مصوبهم من ريسايكلين يعني من داكشي اللي غير مستعمل فهمتي. يقدر يكون ريسايكلين الاخوان ما عرفتش كيفاش تقولها بالدارجه مشات ليا يعني بحال قلتي حوايج اللي تيطرموا في الزباله كيتشدوا كيتعاودوا التصنيع ديال الزبل باش كتبتكر. دابا الفان ديال ماشين الاخوان عندي شي كوينز هنايا غادي نستغنى عليهم. 1000 هي $1000 تخيل معايا. من بعدا غادي نكليكاو على هذا اخرين ما بقاوش. هي هادي دايره 5 دراهم الاخوان. عرفتي الاخوان مشيت نفيلمي ليها ومسكينه مريم شاده ليا البلاصه الله يجازيها بخير. حتى هي راه طالع ليها في الراس هادشي. المهم الاخوان هذا هو اللي كان على قريه غامتشون. صراحه قريه زوينه وما كبيرش بزاف تقدر تجي تزورها يعني شحال ديال الوقت مريم تقريبا ولا بغيتي تصوروا داكشي واحد 30 مينوت واحد 30 دقيقه ساعه ساعه باش تدور مزيان بشويه فهمتي. لان الاخوان ماشي تجي باش تفيلمي يعني تتفيلمي وكتسارع ثاني بوحدك. شحال ما عرفتي صور هذا البرنس هنايا ما شفتوش كضرب البانجو هذاك لا صغيور. وكاينه بيكري تمايا كاين بيكري واعر الاخوان الديكور هذا والله داك الشيء غزال جميل. هاد اللعيبه هادي ستامب زون شوف الطويرات شي واحد كليسه هنايا واعره والله الا قعيده اللي واعره هنايا الاخوان. شوف يا سلام. مرحبا بكم في غامشون قرية مريم كيفاش دايره الحياه هنايا في بوسان؟ نعطيك بعض الاسئله باش يتعرفوا عليك الناس ياخذوا منك معلومات. زعما العيشه واش اللي جا لبوسان ممكن يلقى خدمه بلا لغه؟ واش لونجلي ممكن يخدم الناس؟ هي صعيبه اصلا تلقى خدمه بلا لغه. ضروري خصو يكون عندك لاباس. وصا ما فيهاش بزاف ديال الشركات يعني غتكون صول هي اللي كيمشيو ليها الناس بزاف باش يخدموا يعني بوسان قليل يعني لقيتي شي حاجه راه قليله. واش تنصحي دابا مغربي مثلا جاي لكوريا مثلا تزواج ولا باش شنو هي النصيحه اللي تعطيه؟ بطبيعه الحال الاول تخصق راسك في الدوله ما يديرش صحاب بزاف لا مزيان يكون هادشي تلقائي باش بنادم قاصح ما يديرش صحاب بزاف ويقرا اللغه الا بغى يدير اللغه. المهم الاخوان واحد الحاجه اللي في كوريا صراحه غتثير لكم الانتباه تكون غادي دابا مثلا في شي بلاصه واعره موديرن تلقى مولات البطاطا مولات القزبور تلقى داكشي عادي عندهم هنا. شنو الراي ديالك اختي مريم على هذا؟ زعما ديما بقى انت راك هو مول الخضره. اخوان مرحبا بكم في سوق جاغالتشي اللي هو ماركت ديال
اشهر ماركت ديال الاسماك مريم؟ بوصان. باش معروف هذا قولي اليوم. باش معروف بالشوا. بالشوا والناس كبار. الناس الكبار بزاف. كاين هنا بزاف ديال الشراب خصوصا مدينه بوسيل. جاكالشي ماركت، خليكم معنا الاخوان يلا نكتشف. هانتوما هنا بدينا، كنا تنقول لكم سوق الاسماك وعشيه تيبان لنا هنايا الحوايج البال. شحال الثمن؟ 20 درهم. هز ولا حط. مرحبا بكم في جاكالشي. هنا كيتواجد بقرب بيف سكوير. هذا السوق هذا صراحه تيقولوا عليه اشهر سوق الاسماك. علاش زعما هو اشهر سوق الاسماك؟ شنو هو السر؟ حنا كيبيعوا كاع اللي كيكونوا تيجيبوا من البور من بوسان كيبيعوا هنايا. وسميت المدينه اللي كيمشيو لها الكوريين اللي كيشروا منها الحوت؟ بوهان. بوهان. فبوهان قالت لي مريم هي اشهر مدينه اللي كيمشيو لها الكوريين كيشروا منها السمك. منين ما دزتي هو هذاك، حنا غاديين بالي كلشي ساد. عرفتي دابا كيضربني داك الغربي ديال البحر. الريحه ديال عرفتي دابا كنشم هذيك الريحه ديال البحر. واه عرفتي هذا الشيء كيتخيل لي ملي كنت نمشي للجديده. واه تحيه الناس الجديده راه كانت هي المقر ديالي انايا، كانت عزيزه عليا الجديده. هادشي اللي كاين دابا. اختي مريم نكملوا السؤال ديالنا بلاش شحال واحد تيتسنى هاد اللقطه هادي دابا هي. بالنسبه للوايج سالاري هنايا في كوريا بطبيعه الحال بوسان غتكون اقل من سيول، ولكن انا كنعرف زعما الافريج كيكون 2 مليون ونص كوريه. 2 مليون ونص اللي نشرحها للاخوان اللي هي تقريبا 15000 درهم بحال قلتي 1500 دولار. 1500 يعني شي واحد عادي. وهذا الشيء مازال ما هضرناش على الطاكس. بغيتي ندوزو من هنا الاخوان. ما كاينين هاد الناس الكبار السن شويه تيكونوا مريم تيغوتوا شويه على بنادم ياك قاصحين. يقدروا يلقاوك تهضر بحال هكا يقول لك يا اسكت حبس داك الشيء. المهم الاخوان هضرنا على الوايج سالاري. اش باقي لينا على شي واحد مثلا مريم بغى يتزوج شي كوريه؟ شنو هما الخطوات اللي خصو يدير؟ الوثائق. الوثائق في المغرب خاصك تمشي للمحكمه الابتدائيه. تمشي محكمة الأسرة. الأسرة. الأسرة وكتاخذ الورقة، كيعطيك واحد الورقة ديال الزواج مختلط. ودابا الزوج ديالك راه مسلم الحمد لله. أول 7 سنين. والزوج ديالها راه يوسف. الاسم ديالو يوسف. وراه عنده اسم كوري ولكن من بعد ما سلم اختار. شكون اللي اختار ليه سمية يوسف؟ اختارها في الجابون في الجامعة ديال الجابون. أنت تزوجتي في الجابون؟ جيتي للبوسان ولا شنو؟ أنا تزوجت في 3 البلدان. تزوجت في المغرب وتزوجت في الجابون وتزوجت في كوريا. وعلاش بالضبط الجابون؟ حيت هو كان مستقر في الجابون. ولكن باش نطلع الفيزا خصني نكون متزوجه حتى في الجابون. من ناحيه دينا مريم زعما الزوج ديالك اقتنع داك الشيء؟ لا باش نكون على القناعه، حيت بزاف ديال الناس غادي يهضروا على هذا البلان هذا. الزوج ديالي حاله خاصه لانه هو اصلا كان يسلم قبل ما يعرف. هذه نقطه مهمه هذه. ماشي انا اللي قلت ليه. يعني هي ملي تعرفتي عليه لقيتيه مسلم ديجا. هو كان ديجا كان مشى للجامع. شي سبحان الله العظيم الاقدار كيفاش دايره. ودابا اختي مريم تقريبا لقيتي شي صعوبات في الثقافه، اختلاف الثقافات مثلا الثقافه الكوريه والمغربيه؟ شويه قاصحين من ناحيه الكوريين شويه قاصحين، ما كتقدرش تخلط معاهم. يعني ماشي اجتماعيين بحال اليابانيين بحال فخلوني انا نكون ماشي اجتماعيه انا بالطبع. فانت تتولي تطبعي راه بصح الاخوان. بصح الاخوان تيوقع هذا البلان هذا. تتولي كثرت ما انت سكوتي وداخل سوق راسك. تولي بنادم تتولي داخل انت سوق راسك. ما كتقدرش صعيب تتفقد هذيك. حيت انا في المغرب كنت زعما اجتماعيه. راه اي واحد تيجي من المغرب تيكون اجتماعي. فالاخوان هذه راه ثقافه اسيويه. بالعكس الى كاينين ماشي كاع الدول الاسيويه اجي ندخلوا من هنا يا مريم. غتندوزو من هنا الاخوان. بالنسبه للثقافات اختلاف الثقافات فعلى حسب البلدان. ملي تنقول اسيا يعني كنختار لكم غير اسيا مثلا اللي كاينه هنايا الجنوبيه مثلا اليابان كوريا. فهادو ثقافات بوحدهم. هاد الناس هادو عندهم عالم ديالهم بوحدهم. ولكن الا مشيتي للفلبين اندونيسيا ماليزيا تايلاند ولا الفيتنام تلقى واحد الناس اسيويين ولكن منفتحين. اش تيكون هذاك الاختلاف ديال البارير تنقول اللانجويج بارير. تيكون هذا صعوب اللغه ما يمكنش الكوميونيكيشن تتكون صعيبه. ولكن في نفس الوقت تيبغيو يهضروا معاك. بالنسبه للعماله مريم اي واحد يقدر يجي يلقى خدمه في بوسان مثلا بيستقر في بوسان؟
صعيب من ناحيه اللغه ولا لا ما كاينش فرص العمل بزاف هنا. على الذكر الاخوان، مريم شحال من غيسولني ما سولتهاش على العمل ديالها، فالعمل ديالها اي تي، هي دايره فريلانس في الاي تي، كتخدم هي من الدار، يعني هي حاله المشكله هذا. وبالنسبه للغه مريم شحال عندك في اللغه في الامتحان؟ دابا عندي ليفل 3. عندها ليفل 3 تبارك الله. انا بغيت نهضر مع المجتمع، بنادم ماشي اجتماعي. يعني هما باغيين تهضر معاهم انا بهاد اللقطه هادي، وحنا تنهضروا معكم الاخوان، حديثو مغزل، وكنلقاو الخضره هنايا مشتته المعلم تبارك الله. انتم ها والريحه زوينه. ها الكيوي 70 درهم، البنان غلا من اليابان هنايا صراحه، غلا من اليابان. اليابان ارخص حاجه هو البنان. حتى جاي من الفلبين، هذا هو البلان. المهم اختي مريم، المهم السؤال اللي موجه، باش تنصحي مغربيه اللي بغات تزوج مثلا كوري مثلا، الا ما تلاقات مع راجل كوري وعجبها وبغات تزوج به، خاصها ديما تبقى محافظه على كرامتها وعلى العادات ديالها، ومن الديبار تفاهم معاه على كل شيء، لانه ما تقولش بان هذا اجنبي ما غنقوليش كنديروا هكا ولا ما كنديروش هكا ولا هذا. النهار الاول يموت المشي كما تنقولوا. تجي يعني صراحه كتبقى تكون انت عندك العز ديال العز لراسك، لحقاش اون فوا ما ديرش العز لراسك غيديروك تحت السباط. وضروري تبين ليه الخدمه، خصها تبغي تخدم وداك الشيء. هو على حسب اللي وافق هو. لا ماشي على حسبها هي، واش من القبيليه اللي باغا تخدم، حيت كاينين البنات اللي ما باغينش يخدموا. وراه دابا هاد المساله هادي، كاينه شي وحده اللي بغات تزوج كوري تتقول انا نتزوجو وهو يخدم وانا نجلسها في الدار. هما ما اش بان لك كيعجبهم هاد الثقافه هادي ولا لا؟ عندهم هاد الثقافه كاينه، ولكن على حسب الشخص اللي تزوجتي به. الا كان عنده الفلوس وخارج الدار راه ما كيهموش انك انت تكوني خدامه ولا ما خداماش، اي حاجه خدمتيها لراسك ما غاديش يطمعك فيها، ولكن على حسب انت الشخص اللي غادي تتزوج به، واش الشخص اللي قاد براسو قاد يفتح واحد الاسره ولا لا. هي الواحد خاصو يبقى ديما بكرامته وما يتنازلش، يكون تفاهم ما يسكتش. علاش من الديبار توري انه حيت الانسان كما كان واخا يكون اجنبي ولا ماشي اجنبي، حنا كنعيشوا مع واحد الشخص غريب تزوجت بمغربي، يعني الا ما وريتيش واحد العادات اللي عندك. دابا انت مراكشي انا رباطيه، واش داكشي اللي بحال انت عايش في مراكش؟ صحابني كازاويه لا رباطيه. المهم تحيه لناس الرباط. الاب ديالي كازاوي. بلا تقطعوا هنا الاخوان. الاب ديالك كازاوي. يعني دكالي كازاوي كلشي مخلط على الرباط. هكا ديالي فاسيه وعشت في الرباط. واو ما شاء الله. فهمتي يعني كاين واحد الاختلاف. بحال انا غير الاب ديالي والام ديالي بابا عروبيه وماما فاسيه، يعني اختلاطات تكون اختلاط. يعني ورغم ذلك كاين تفاهم حيت من الديبار كيقولوا لبعضياتهم انا ها كيفاش عشت، ها الباك جراوند ديالي، ها اش اللي تيعجبني ولا ما تيعجبنيش، شي حوايج هادو تيضروني. الا انت من كوميونيكيشن غتنازل تقول لا ماشي مشكل انا تزوجت باجنبي، لا ماشي مشكل نتنازل لي على هذه بلا ما نقول لي على هذه. واحد النيفو ما غتقدرش تزيد. بصح يعني هي كدير واحد الوسيله باش مثلا تصاب الوراق ولا تخرج من المغرب ولا كذا باش تبدل حياتها. الا كنتي باغا هذاك الشخص غتزوجي به على طول، انا تكون دابا شرحي لي وشرح لي شنو كاين في الحياه. معقوله دابا شي وحده مثلا مهتمه بكوريا تتعلم اللغه هي دغيا. الصراحه زوجت بواحد الشخص اللي غادي نعيش معاه في الجابون، عمري ما تخيلت راسي جاي تعيشي في كوريا. وانتي فاش تعرفتي على الزوج ديالك قال لك في الاول انا راه كوري عايش في اليابان؟ دابا لاحظنا اختي مريم في الاواخر الناس بزاف كترفض لهم القطار، يعني الكي تي اي كوريان تورايزيشن الكي اي تي، يعني الكوريان الاي تي الكترونيك اوتوريزيشن، باش يعطيك الرخصه باش تدخل للبلاد واخا هي ويداوت فيزا. فهمتي؟ يعني بزاف ديال الناس ترفض لهم. مريم شنو هي النصيحه اللي تعطي الناس اللي بغا يدفعوا الكي تي اللي هي القطار تيقول لهم؟ انا على ما كنشوف انه كاين واحد الفترات كتكون بعض المرات واحد الفترات كيرفضوا بزاف، واحد الفترات لا. وكاينه واحد الحاجه اخرى انه حيت نتايا مثلا تكون ما عندكش شي خدمه اللي ولا مع الباسبور ديالك خاوي، ما عمرك مشيتي حتى شي بلاد ما كيخافوا يعطيوك. تيقولوا هذا السيد غيجي يحرق هنايا حيت بزاف د المغاربه حرقوا، وماشي حتى المغاربه راه جميع الدول. ولكن زعما حنا كباسبور ديالنا علاش ما كيتقبلش؟ حيت بزاف ديال المغاربه جاو لنا تيجيو ما تيرجعوش. هذا هو يعني خاصك تعطيهم واحد. وبالنسبه للناس اللي كيجيو للمطار وكيرجعوا
شنو هي النصيحه اللي تعطيهم؟ ما عندي ما نعطيهم لانهم انا نصيحتي انا يوم جيتي انايا يكون عنده الفلوس. بيان سور هو على كيفاش هو غيجي لواحد البلاد باش يكون عنده الفلوس ويكون تيهضر مزيان. يحاول الاخوان ما تخلعوش فهمتي. ما يجيش مرعود، ما تجيش مرعود لان كتجي هو كيهضر جي عادي نقطعوا من هنا مريم. المهم بنادم يجي معاه رزقو فهمتي يعني ما ويجي مدير البلان ديالو فين غيجلس يكون مقاد البلانات ديالو باش الناس اللي عيطوا يعرفوا بانه راه جالس في ديك القنت ماشي كاذب. وبلانك الناس اللي تيفكروا زعما يجيو يديروا اللجوء في كوريا ما عنده حتى شي مستقبل. دابا المغرب غينظم كاس العالم وتقول لها غادي ندير اللجوء. ما عنده حتى شي مستقبل واخا تجلس. قولي لهم على البلان بان الوراق ما هادشي تصاوبوا ليه واخا دار اللجوء. ما تصاوبوش لانه حنا بلد ما عندناش حتى شي مشكل باش يديروا اللجوء. فكيجلسوا حتى 3 سنين ولا 5 سنين تيقول لي رجع سير في حالهم لانهم كيترفضوا قلال اللي كيتعطاهم الكونطرا ديال الخدمه. يعني ممكن يصاوب بنادم الوراق ديالو الى 1%. يعني ضروري خصو يتزوج. ودابا شي واحد لاجئ تزوج تيبدلوا ليه وعنده الامكانيه باش يحصل على الاقامه الدائمه. ولا كان تيدخل الفلوس بزاف، الا كان تدخل في العام بينه وبين مراته 50 مليون كوريه يقدر وكيقرا مزيان اللغه يقدر ياخذ الاقامه الدائمه. يعني لاحظتوا هاد الاخوان واحد الحاجه بان الاقامه الدائمه في كوريا دايره بحال الامتحانات الجنسيه، دايره بحال الجنسيه. انا تيبان لي طلبت قرا اللغه ودفع الجنسيه نيشان. هنا شحال تقريبا تعطيو الجنسيه في كوريا الجنوبيه؟ على حسب تقرا سي اللي قريتك دوز واخا دوزتي في عامين كنظن عندك الحق مورا عامين تقدر تدفع. يعني ولينا خصك تكون مزوج حاجه الا بغيتي تكون مزوج خصك تكون خدام وكتدفع الطاكس وخدام شركه كوريه وكتدفع بحال اليابان 3 سنين تقدر تشد الجنسيه الا كنتي خدام مزيان. كتقرا وكتمشي وكدوز امتحان وداكشي. ولقيت انه فين كتاخذ الجنسيه ما كيعطيوهاش لك شوف خلاص كدوز واحد 18 شهر ولا عامين عاد باش كتاخذ الباسبور. دابا البلان الاخوان قالت لنا مريم بان واخا تشد الجنسيه كتسنى 18 شهر على حسب كل مدينه. حتى الا كان 18 عامين على حسب كل بلان. حيت القانون تيقول عام فهمتي. العام هو اللي تعطي في البيريود. الناس اللي تعطلوا على عام. يا اخوان هانتوما مريم مسكينه والله ما خلاتنيش نخلص. شو ما عليك مريم؟ انا اللي خصني نشري لك قهوه. نجي ايوا شو ايوا الناس خدامين بالكوريه هنايا. يا اخوان ما كرهناش هاد التكنولوجيا تكون هاد راه كاينين في اليابان كوريا الجنوبيه سنغافوره. ما كرهناش المغرب. الا مشيتي شي قهوه تبان لك مريم في المغرب تكون عندنا بحال هاد التكنولوجيا ماشي بحال هذيك دخول خويا عطيني نص حليب نص هادي ندير لك فيها. شوف انا الاخوان تجي تدوموندي تختار ما تهضر مع حتى شي واحد. البنات راهم خدامين ليها كتجي كدوموندي ممكن تخلص انايا بالابل باي غير بالطاتش ولا بلا كارت ديال الترام ديال الترونسبورتيشن اي حاجه خدامه هنايا. اخوان فين ما عجبكم كنسمع عرفتي الاخوان سير يا اخوان. دابا مريم غتقول لكم كيفاش اوردر. قولي لهم هاد اللعبه ديال نمره التليفون ملي درتي الاوردر درتي نمره التليفون النمره ديال التليفون باش منين يوصل الاوردر يصيفطوا لي ميساج. منين يوصل كيديروها على ود لك الناس بزاف وما يبقاوش يخرجوا الورقه كل مره. دابا منين غيجي الاوردر غادي يجي هنايا الاخوان غادي يسيني عندها في التليفون وغادي تمشي هي تجيبو من تما. فالحياه بسيطه جدا غير بنادم الا بيعقدها. الاخوان جينا استرحنا في هذه القهوه مع مريم. شكرا بزاف. شي كلمه تقولها للمغاربه قبل ما نقول لهم مرحبا بكم في كوريا. جيو سياحه جيو دبروا على راسكم. مرحبا بكم بالقانون فهمتي. هادشي اللي كان الاخوان. نحطوكم هنايا نشوفوا مريم هي بتقول لكم بسلامه. السلام عليكم. مريم شنو هي اخر نصيحه اللي تعطي للمغاربه قبل ما يجيو لكوريا؟ اخر نصيحه نقول لهم يتعلموا شويه على الثقافه الكوريه ويحاولوا يقراو شويه اللغه باش يكون سهل عليهم. ومرحبا بهم. شنو هما الصعوبات اللي يقدروا يلقاوها في كوريا الجنوبيه باش يوجدوا ليها؟ اول حاجه بعدا انا عارف غادي تقوليها اللغه. اصعب حاجه هي اللغه. يعني ما كاينش حاجه اللي صعيبه اكثر من اللغه. وشنو هما العمل يعني الخدامي اللي يقدر يبدا بهم بنادم يعني بلا ما يبقى يتشرط؟ المعامل هما اللي كاينين. ولا لوتيل
لوطيل غير بغي اللغه تا هما تيقبلوا اللغه بين دار ما عمري شفت صعيبين. الا كان شي حاجه دايرين كانوا زعما شي وحدين كيخدموا هنا في لوطيل وما عندهمش اللغه ما عمري شفت ولكن الاغلبيه اللي كيجي هنايا كيخدم يعني الحاجه الوحيده اللي نقدروا ننصحوا بنادم هو يجي من المغرب يكون عنده شي حرفه مثلا الاي تي بحال كنتي دابا تبارك الله الاي تي ولكن غير بغي اللغه غادي خصو اللغه. الا كنتي غتخدم بحالي في الفريلانس واخا ولكن الا غتخدم باغي تقلب على شركه هنايا ودابا انا لقيت مشكله. دابا الفريلانس شحال كيفاش زعما ممكن تشاركي معنا مريم يعني دابا انا كان الزوج ديالي كيخدم تيدير عنده الجابونيه دونك كيخدم مع ناس من بلاد اخرين على ود كيديروا التراديكسيون داكشي بالجابونيه في سنغافور وكانوا كيصيفطوا ليه الايميل وكان قال لهم بان راه انا كنخدم داكشي ديال الاي تي وهذا وكانوا خدمت معاهم ولكن ماشي زعما خدمه اللي ديما يعني كتجيك واحد البروجي كتخدمو وكيمشي راه ماشي زعما اللي خدمه اللي مداومه غادي دير بها صالير يدخل لك ستابل كل شهر. وهذا الشيء اللي باش زوين انك انت عندك حرفه فهمتي هذا هو هادشي اللي ربحنا من المغرب. لا بارك الله عليه بنادم اللي قرا واجتهد راه كلشي واحد اللي ما عنده والو لا حرفه لا خدمه لا باك لا مولاي بها وكا زيرو وتزوج كوريا وجاي لكوريا فرحات يقول لك الحياه السعيده وغادي نلقاو الفلوس هنايا باش نصحى كيبقى ظهر الا كنتي واخا ما عندوش الحرفه واخا ماشي خدام زعما ماشي قاري ولا شي حاجه ولكن كيدمر كاين الخدام بحال البني وداك الشيء ودار اللغه قرا اللغه يقدر يغير حياته غيبدا من حاجه بشويه وغيكون عنده ليكسبيريونس داك ليكسبيريونس غادي يدير حياته ولكن خصو يكون دميري واحد اللي تيدمر النيت يعني ما كاينش شي واحد اللي كيجي البولهايات ديال الدنيا يجي يبان ليه البار ويبدا يشرب هذه نقطه زوينه هذه النقطه هذه بنادم ديما يركز على اما اللي تبع اجموع وداك القهاوي تلقى مع مغربي ندير صحاب مغاربه نمشي نتقهوى هنا نمشي نجلس هو تقدر دير جوج ولا واحد بارك عليك ماشي مشكل لا لقيتي شي واحد اللي مزيان الله يجعل البركه الصراحه حيت هذاك قال لي خدامه في هذا البلاد صح. وشحال ديال المغاربه عايشين في كوريا الجنوبيه حسب المعطيات بزاف كيكون تقدر تكون من 5000 شويه الفوق يعني غادي يكونوا في سيول اكثر من بوسان بيان سور بوسان ما يمكنش تسمع مغربي في بوسان عرفتي واحد الحاجه فين ما مشيت تلقى المغاربه عيب تلقى في بوسان يبان لك شي عجيب هذا الوقت دابا اختي مريم لا فطناك تعيشي في المغرب ولا تعيشي في كوريا الجنوبيه المغرب وتفكري زعما ترجعي تستقري في المغرب يعني ما تقوليش لا كوريا راه بلد الاحلام المغرب خصو الفلوس عندك الفلوس وتعيش فوق بخير هذا هو المشكل بزاف ديال الشباب تيهاجروا كاينين الناس اللي زعما في المغرب تيقولوا ما كايناش الخدمه ما عندي ما ندير في الخدمه ما لقيتش كيفاش كيبقى تيضيع الوقت ديالو كاينين الناس اللي معاكيس كاين ما يقلبوش على الخدامي وكاين اللي ما عندهمش الزهر كاين الانسان ما عندوش الزهر يعني خاصو يشوف نمط الحياه ديالو يبدلو يحاول يبدل نمط الحياه ديالو حيت ملي تتكون بزاف ديال السلبيه في حياتك وكتقلب على الخدمه خارج تقلب كلشي كيكون سلبي ملي كتخرج من الدار وانت غير في السلبيه كتبغي السلبيه يعني بنادم يحاول يكون تيقلب على شي خدمه وفي نفس الوقت يتعلم في الانترنت يعني يتعلم خصوصا دابا كلشي ولا في الانترنت يعني يتعلم المجال ديال الالكترونيك الاي تي كلشي في الاي تي دابا راه الاي تي يقدر يغير بها بنادم حياته والله الاخوان شي الاي تي تقدر تغير لك حياتك يعني مثلا بنادم يتعلم الديزاين ولا يتعلم الايديتين الانفوغرافي يعني راه كاينين نومات يتسموا النومات ديجيتال كاينين فيزات بحال هكا تقدر تمشي شي دوله بهذيك الفيزا هذيك تقدر انت خدام من بلد اخر وتتخلص يعني ما كاينش بزاف هذا الشيء اللي كاين ونتمنى الله يسهل على كل واحد وهذا الشيء اللي كاين المهم الاخوان نتمنى تكون عجبتكم الحلقه مع مريم مغتربه في كوريا الجنوبيه صراحه اليوم شقت معنا راسها شكرا بزاف مريم نتمنى الناس المهم حنا هضرنا على بعض راه كاين بزاف علاش تهضر فهمتي حنا درنا الاسئله ديال حديث مغزل كنتي يقول فهمتي داكشي خفيف ظريف وشاركنا معكم اللحظات وداكشي وشكرا بزاف جيتي اليوم مريم
المهم الاخوان نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوش بالخيرات ودخلوا عند مريم ونحط لها الانستغرام ديالها هجموا عليها. مرحبا بكم. المهم مريم اخر كلمه. نقول لكم مرحبا بكم في كوريا. مرحبا بكم في كوريا. المهم الاخوان نشوفكم في فيديو اخر، وكامساميدا كان هنايا ويسرات.